اللهم فرجك القريب، اللهم سترك الحسين، اللهم معروفك القديم، اللهم عوائدك الحسنة، اللهم عطاءك الحسين الجميل، يا قديم الإحسان إحسانك القديم، يا دائم المعروف معروفك الدائم، اللهم فرجك القريب، اللهم سترك الحسين، اللهم معروفك القديم، اللهم عوائدك الحسنة، اللهم عطاءك الحسين الجميل، يا قديم الإحسان إحسانك القديم، يا دائم المعروف معروفك الدائم، اللهم فرجك القريب، اللهم سترك الحسين، اللهم معروفك القديم، اللهم عوائدك الحسنة، اللهم عطاءك الحسين الجميل، يا قديم الإحسان إحسانك القديم، يا دائم المعروف معروفك الدائم، اللهم فرجك القريب، اللهم سترك الحسين، اللهم معروفك القديم، اللهم عوائدك الحسنة، اللهم عطاءك الحسين الجميل، يا قديم الإحسان إحسانك القديم، يا دائم المعروف معروفك الدائم، اللهم فرجك القريب، اللهم سترك الحسين، اللهم معروفك القديم، اللهم عوائدك الحسنة، اللهم عطاءك الحسين الجميل، يا قديم الإحسان إحسانك القديم، يا دائم المعروف معروفك الدائم، اللهم فرجك القريب، اللهم سترك الحسين، اللهم معروفك القديم، اللهم عوائدك الحسنة، اللهم عطاءك الحسين الجميل، يا قديم الإحسان إحسانك القديم، يا دائم المعروف معروفك الدائم، اللهم فرجك القريب، اللهم سترك الحسين، اللهم معروفك القديم، اللهم عوائدك الحسنة، اللهم عطاءك الحسين الجميل، يا قديم الإحسان إحسانك القديم، يا دائم المعروف معروفك الدائم، اللهم فرجك القريب، اللهم سترك الحسين، اللهم معروفك القديم، اللهم عوائدك الحسنة، اللهم عطاءك الحسين الجميل، يا قديم الإحسان إحسانك القديم، يا دائم المعروف معروفك الدائم، اللهم فرجك القريب، اللهم سترك الحسين، اللهم معروفك القديم، اللهم عوائدك الحسنة، اللهم عطاءك الحسين الجميل، يا قديم الإحسان إحسانك القديم،
يا دائم المعروف معروفك الدائم. اللهم فرجك القريب اللهم سترك الحسين اللهم معروفك القديم اللهم عوائدك الحسنة اللهم عطاءك الحسين الجميل. يا قديم الإحسان إحسانك القديم يا دائم المعروف معروفك الدائم. اللهم فرجك القريب اللهم سترك الحسين اللهم معروفك القديم اللهم عوائدك الحسنة اللهم عطاءك الحسين الجميل. يا قديم الإحسان إحسانك القديم يا دائم المعروف معروفك الدائم. اللهم فرجك القريب اللهم سترك الحسين اللهم معروفك القديم اللهم عوائدك الحسنة اللهم عطاءك الحسين الجميل. يا قديم الإحسان إحسانك القديم يا دائم المعروف معروفك الدائم. اللهم فرجك القريب اللهم سترك الحسين اللهم معروفك القديم اللهم عوائدك الحسنة اللهم عطاءك الحسين الجميل. يا قديم الإحسان إحسانك القديم يا دائم المعروف معروفك الدائم. اللهم فرجك القريب اللهم سترك الحسين اللهم معروفك القديم اللهم عوائدك الحسنة اللهم عطاءك الحسين الجميل. يا قديم الإحسان إحسانك القديم يا دائم المعروف معروفك الدائم. اللهم فرجك القريب اللهم سترك الحسين اللهم معروفك القديم اللهم عوائدك الحسنة اللهم عطاءك الحسين الجميل. يا قديم الإحسان إحسانك القديم يا دائم المعروف معروفك الدائم. അള്ളാഹുവെ, ഈ ദിക്റ് ചൊല്ലിയതിന്റെ ബറക്കത്ത് കൊണ്ട് അള്ളാഹുവെ ഞങ്ങളുടെ കടങ്ങൾ നീ വീട്ടിത്തരണേ അല്ലാ. എത്ര വലിയ കടമാണെങ്കിലും ചെറുതായാലും വലുതായാലും അള്ളാഹുവെ ഞങ്ങൾക്ക് നീ അതിനുള്ള വഴികൾ മാർഗങ്ങൾ തുറന്നു തരണേ അല്ലാ. അള്ളാഹുവെ ഞങ്ങളുടെ വരുമാനത്തിൽ വലിയ ബറക്കത്തും റാഹത്തും നൽകണേ അല്ലാ. ഉള്ള എല്ലാ കാര്യങ്ങളിലും നീ നൽകിയതിലെല്ലാം ബറക്കത്ത് നൽകണേ അല്ലാ. നീ ബറക്കത്ത് ചെയ്യണേ അല്ലാ. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.